ام انه الهيئات الكروية عندها دور كبير؟ اسمع اسمع، قبل ما نتكلموا بالدبلوماسيه الجزائريه، انا كيفاش نشوف fédération، لان ضعيفة كثير كثير كثير. fédération يروح الرئيس تاعها ويدي معاه deux anciens joueurs معروفين quelle que soit la génération، يدي مع un ancien ministre اللي كان يوزن السياسة الجزائريه، يروح ارمادا ويحط الاخر. ne serait-ce déjà ال premier pas جينا معولين. من بعد الدبلوماسية الجزائرية تدير الدور، تخدمت هذيك ديرها، واحد ما يسمع بها، راهي en coulisses تخدم، الله يسهل عليها هذيك باش تعاون. بصح انتوما النظرة باش تحبوا تورغانيزيو 2025 ولا يا ودي، لازم تكون l'image تاع الكره الجزائرية تكون مجوزه، مسوقينها كما يلزم الحال. الصورة هنا نشوفوا l'image.